هاي جايز، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اخباركم ايه؟ عاملين ايه؟ ما بعرف ليش شوي متوتره وانا عم اصور هذا الفيديو. مثل ما شفتوا بالعنوان، اليوم رح احكي لكم عن قصه خسارة وزني. بحس هيك بسرعه فتت بالموضوع، بسرعه. اذا متابعيني على تيك توك رح تعرفوا انه انا نشرت لكم هذا الفيديو. وبعد هذا الفيديو كتير اجتني رسائل بنين كيف راح الكرش، وكمان نشرت لكم على انستغرام كتير منكم بلشوا يسالوني بنين كيف تحفتي تعملي فيديو، كيف تحفتي بنين، اخبرينا الطريقه. اذا حدا اجاني قال لي بنين شو اكبر انجازاتك بالحياه، بقول له نحفت 15 كيلو. فانا لسه كمان شوي بدي انحف. بدون ما احكي كتير، اذا ما كنتم مشتركين بالقناه اشتركوا بالضغط على زر السبسكرايب الاحمر، لانه كتير منكم مش مشتركين. فعلوا جرس الاشعارات مشان يجيكم اشعار كل ما بنزل فيديو، وحطوا لايك. حطوا لايك. شايفين هدول ما فيهم اظافر، وهدول فيهم اظافر، لانه هدول كلهم تكسروا وهدول لساتهم عايشين. المهم خليني احكي لكم عن قصة وزني وشو صار وكيف وليش وماذا وما ادري شو. لانه انا الصراحة يعني وزني انا من هدول الاشخاص. يعني لما كنت صغيرة كنت نحيفة. لما انتقلت على امريكا بلشت احس انه انا وزني زايد. لما دخلت بالمتوسطة بلشت افكر وانا وزني زايد. انا هيك رغم انه وزني كان تمام. بنهاية المتوسطة عن جد زاد وزني، واول سنة ثانوي عن جد زاد وزني، هي قبل سنتين ثلاثة. 2019 نهاية 2019 بلشت انحف. كل 2020 وزني كان تمام، بس انا كان عندي هي الشغلة يلي هي حتى اذا كان وزني تمام وجسمي عادي دائما بفكر لنفسي، بشوف نفسي بقول او ماي جاد بنين انت كثير سمينة. 2021 صار الشيء اللي كنا خايفانين منه. 2021 انتقلنا على دبي، واول ما انتقلت هون كان وزني تمام، بس صراحة بعدين اجاني عذاب نفسي. اول ما انتقلت على دبي صراحة كانت نفسيتي مو كتير منيحة، لانه يعني كان بلد جديد، رفقاتي كلهم بامريكا. انا تركت كل شيء واجيت على دبي. دبي كتير مختلفة عن امريكا، ودبي حلوة بتجنن. يعني هلا انا كتير مرتاحة كتير متعودة عليها، بس اول ما اجيت هون بتعرفوا يعني نقلة بلد لبلد، مش بيت لبيت. انا بيت لبيت وبحزن. تخيلوا بلد لبلد شو بصير فيني. يعني اغلب الاوقات هون لما كنت بطلع اصور، لانه هون في كتير يوتيوبرز وبلتقي بعالم مشاهير، بس هدول المشاهير مش رفقاتك، هدول بس عم تلتقي فيهم. المهم انتوا وصلتكم الفكره انه هون اجيت ما كان عندي رفقات، كنت حزينه 24 ساعه بالبيت، حسيت حالي كنت كثير مخنوقه بهذيك الفتره. انتوا اوريدي بتعرفوا شو اكثر شيء انا بحبه اللي هو الاكل. فوقتها كنت اغلب وقتي لانه ما عندي رفقات، ما بطلع مع حدا، بضلني قاعده بالبيت. رغم انه عادي بتطلع مع رفقاتك بتاكل، انا بقعد باكل بالبيت وباكل زياده. يعني باكل انا ورفيقي، رفيقي كان خيالي وانا باكل انا ورفيقي، بقعد بالغرفه باكل. كنت بجيب علبه الايس كريم هي، كنت باكلها كلها بيوم واحد، وكل يوم باكل علبه. كان عندي شيء ثاني اعمله، كان الوقت المفضل عندي انه اقعد بغرفتي اشوف مسلسلات افلام شيء واكل. لاحظت شوي انه زاد وزني لانه البنطلون اللي كنت بلبسه ما كان يسكر. بطلت اصور صور على انستغرام، بطلت احب نفسي مثل ما كنت احب نفسي. رغم انه يعني زيادة الوزن شيء كثير طبيعي وكلنا بنمر فيه، ما بيعني انك مش حلوة اذا زاد وزنك، بالعكس كلنا حلوين مثل ما نحن اجسامنا كلنا حلوين. بس انا شخصيا ما كنت مرتاحة بزيادة الوزن. انا بحب البس ثياب، بحب يعني ثيابي بحب البسهم. فجأة بنطلوني المفضل ما عم بسكر علي، تخيلوا. ويا ريت انه يبطل يسكر. حتى في بنطلونات بطلت اقدر البسهم، بحاول انه البسهم ما فيني اطلعهم، ما بقدر. كان وزني يمكن 56 هيك، كان وزني طبيعي. زاد وزني يمكن وصلت الثمانينات، بس بعدين رجعت انقصت ل 78. بس يا جماعة عن جد ما فيني افسر لكم كيف كان اسوأ وقت بحياتي. يعني فوق ما كانت نفسيتي تعبانة لانه انا منتقلة على بلد جديد، كمان نفسيتي تعبانة لانه اصلا ما فيني البس ثياب حلوة. anyways حاولت انه انحف، بس شخصيا ما بعرف ليه ما كنت عم بقدر انحف. بحاول بس بعدين بروح اقعد بغرفتي بالليل لحالي. كيف هلا بحس بشعور احسن؟ اجيب اكل، بضلني باكل. ولاحظت انه بلشت اكل، وحتى لما اكل كثير ما عم بشبع. وبعرف انه في عالم يمكن عم بيشوفوا هذا الفيديو وعم بيمروا بنفس هذا الشيء اللي انا مريت فيه. لا تخاف، هذا الشيء بيخلص، بس اهم شيء انه تاخذ القرار الصح وانه تقرر وتعمل. فبعدين سمعت عن شيء اسمه بالونة المعدة. هو شيء بتبلعه وبيكون مثل بالونة ببطنك، وانت يعني عادي بتاكلي اكل اقل من الكميات اللي انت بتاكليها، ومش عملية، مش جراحة، ما بيخدروك لتنام،
وفي واحد تاني بيخدروه، يعني مو مخدر بس بيعطوك منوم بتنام، بيحطوا لك اياه بدل ما انت تبلعه وبتفيق عادي كانه ولا شيء. سمعت بهذا الشيء بس صراحه رحت على اكثر من دكتور استشرته، بس انا صراحه كنت خيفانه، ما كنت عارفانه اذا بدي اعملها عند هذا الدكتور او عند هذا الدكتور. يعني صراحه حاولت شهر اعمل دايت شيء، دائما بلعب رياضه بعدين برجع اكل. هي مشكلتي انا بحب الاكل بس انه كمان ما كنت بشبع، حتى لو اكلت ما كان فيني اشبع. فانيويز نرجع لموضوع البالونه. فخلص قررت انه كان بدي اعمل بالونه. بعدين التقيت بالدكتور طارق، اللي صراحه بالنسبه لي دكتور طارق هو مثل الملاك، لانه كان شخص نفسيتي كتير تعبانه، وهو ساعدني انه حكالي انه كتير امان انه اعمل البالونه، كتير شجعني على هذا الموضوع، عرف القصه مني، عرف كل شيء، وحكالي انه هذا الموضوع كتير سيف، لانه انا كنت خايفه انه بلكي هذا الموضوع مش امين. هذا الشيء اللي انا كنت خايفه منه. حكالي انه الموضوع اصلا مش عمليه، الموضوع كتير سهل، مجرد بالونه يحطوها بعدين خلص. قعدنا مع حكيم تغذية، اعطيتك نظام اكل تتابعك على اسبوع، اوكي؟ على الاول رح يكون سوائل، بعد الاكل مدهون، اوكي؟ بروسيجر رح تاخذنا 5 دقائق مش اكثر. مش بلش عام نوم، بعد نص ساعة بتتأهلي، اوكي؟ 6 ساعات بعد البروسيجر بتبلشي تاكلي ادوية لنخفف لك الازعاج تاعت البلد، مش شغله غريبة المعدة بتسبب شوية مغص روعة، اوكي؟ يوم بعد يوم بتحسن العوارض. بعد 3 ايام المعدة تكون تأقلمت، ببلش يكون اكل صحي، ساعتها نبلش نشتغل على نوعية الاكل، نعمل حركات رياضية، ونتابع مع بعضنا نخفف الوزن، نخلي الوزن مش بس ينزل، اهم شيء ينزل ويستمر ما يرجع يطلع مع الوقت. اوكي؟ اهلا وسهلا فيك. تاخذي نص ترجعي بعد ربع ساعة نص ساعة ترجعي تكملي. So you're going to be on 2 days of clear liquid completely. Okay? Alright. What's the difference between عنا فرح. هاي فرح، كيفك؟ أخصائية التغذية، وهون بنين عم تشرح لبنين خطة الغذاء بعد البروسيجر. فقررنا انه اوكي رح نعمل هذا الشيء، وحكالي انه كتير امنه، وحكالي انه عن جد رح تغير حياتك، وعن جد غيرت حياتي. عملتها. اول كم يوم كنت عم بشرب سوائل، وما كنت عم باكل اكل ثقيل، سوائل شوربات هيك شي كم يوم. صراحه انا كنت خايفه، قلت اوكي بلكي رح اكل مثل قبل يعني عادي. بس بعد اول كم يوم يعني بعد السوائل وهي لاحظت انه وزني اوريدي بلش ينزل. رحت على امريكا، بلشت اكل شوي من الاكل اللي انا بحبه، بعدين اشبع. يعني تتذكروا انا كنت اكل 2 من هاي الايس كريم، فجأة صرت اكل لقمتين هيك، اكل نص سندويش هيك واشبع خلص تمام. وما اجبر نفسي اكل اكثر. لا تجبروا نفسكم انه تاكلوا اكثر. انا بتعرفوني انه انا بسافر كثير، بروح على دبي، بروح هون، بروح هنيك. فانا بهاي البالونه رحت على كثير اماكن، رحت على المانيا، رحت على السويد، دبي، هون امريكا، رحت على كتير اماكن ولسه نحفت. انا لو ما كنت عملتها صراحه كان زاد وزني. بشهر 10 و11 بلشت اشوف كتير تغيرات بجسمي، كتير بلشت انحف، كتير يعني بلشت البس ملابس. ما كنت بلبس ملابس بحبها، يعني كنت بلبس التيشيرت الكبير وتحته هيك ليجينز او بنطلون واسع. بس عن جد بشهر 10 و11 و12 حتى رحت انا وماما على شيكاغو، كنت لابسه ملابس عاديه، كنت كتير فرحانه لانه كان فيني البس البنطلون اللي هلا انا لابسته، كان يسعني زمان. بعدين لما زاد وزني بلش يكون حتى ما يطلع فوق من هيك، بس هلا حتى يعني واسع ومريح. يعني والله العظيم بظن انه هذا واحد من احلى الشعور بالدنيا. اوكي باي. وحتى رحت على المانيا، صورت صوره هنيك كنت نحفانه، رغم انه انا ما باكل اكل كتير صحي. كنت باكل اكلات من هون ومن هون اكيد، يعني كنت باكل اكلات كلها اللي بحبها، بس كنت اكلها مو كتير، حتى مو هالقد، يعني باكل كميه بتشبعني. يعني وانا صحني الدكتور بعد ما عملت البالونه حكالي انه وقفي اكل على الساعه 7 8. ما بعرف اذا له دخل، بس كمان بلشت اصحى الصبح نشيطه اكثر ومرتاحه اكثر، يمكن لانه انا متعوده انه اكل بالليل، اكل. وهلا انا وزني 63، يعني بعرف انه وزني مش مثالي، وحكيت لكم القصه ما كانت كتير طويله، بس هي قصتي. طبعا كتير شكرا للدكتور، لانه عن جد بدون هذا الدكتور ما بعرف كان شو حيصير فيني. شايفين الكرش كيف راح؟ شايفين الكرش كيف اختفى؟ هاي جايز، اوكي هلا نحن حد دكتور طارق. طبعا بحس انت مثل ملاكي، لانه بدونك عن جد بدونك ما بكون وصلت للمكان اللي انا فيه اليوم. طبعا جيت اعمل تشيك ان مع الدكتور، لانه كنت عم اسافر كتير واجي واروح، ما لحقت اشوفك كتير.
بس الصراحة دكتور أحلى شيء عملته بحياتي البالون، لأنه كتير ساعدني. أنا حكيت لكم كيف نقصت وزن، مغامراتي، شو صار معي، كل هاي الأشياء. والوزن عن جد ما كان بس مأثر علي شكليا، بس عن جد نفسيا كنت كتير تعبانة من هذا الموضوع. انا انبسطت منك كثير عشان مزبوط البالون ساعدك ما تاكلي الا كميه قليله، واشتغلتي على حالك وصلتي على الوزن اللي بدك اياه، يعني صارت الكتله تاعتك كثير منيحه. ثانك يو. وحتى بس دخلتي على الغرفه ما عرفت يعني فاجأتيني صراحه، فاجأتيني يعني انت خليتيني اكون مبسوط بالنتيجه جبتي لي اياها انت. تسلم. فهيك يا جماعة يعني عن جد الموضوع كتير رائع، أنا كتير مبسوطة، وما فيني أعبركم عن شعوري، لأنه بتعرفوا الوزن لما يكون الواحد زايد وزنه بيكون عليه كتير ضغط، وما بعرف شو بدي ألبس، ما بعرف شو هذا الشيء، شو بدي أعمل. بس هيك أنا كتير مبسوطة، وثانك يو مرة ثانية. نسبة الدهون كانت عندك 31 كيلو جرام. اوكي. First time I saw you. اوكي. اليوم 23 كيلو. I am very proud of you. عن جد برافو عليكي. نازلة محيط خصرك which is the visceral fat اللي هي الدهون اللي بتكون متوضعة بمنطقة البطن. ما شاء الله كان محيط خصرك 90 سنتيمتر، نحن اليوم 77 سنتيمتر. سو ما عاد في دهون حوالين الكبد، حوالين أعضاء الجسم، يعني الدهون البطنية راحت. وهذا الشيء اللي كنت عم تحكي قبل إنه مأساتيا كيف تغيرت. لهيك الوزن على الميزان ما كتير بهم، قد ما يهم إنه أنا مأساتيا عم تتغير. هذا دليل إنه نحن عم ننزل دهون و this is the results. وبس هاد كان الفيديو اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم وحبيتوه. اذا حبيتوا لا تنسوا تحطوا لايك، تشتركوا بالقناه، فعلوا جرس الاشعارات. بحبكم للامر والرجوع. باي باي.